هنتكلم النهاردة عن سليمان ابن تشاجري ابن ميكائيل ابن سلجوق اللي هو يبقى اخو السلطان قلب ارسلان. بس يا ريت يعني يا جماعة لو دي اول مرة تشوفوا القناة بتاعتنا يا ريت ما تبخلش عننا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس. وبسم الله نبدأ. القصة بتاعت سليمان قصة غريبة شوية لان هي قصة مليانة غموض. ايوه مليانة غموض. سليمان معروف عنه 5 حقائق بس. ايه هما؟ اول حاجة ان هو ابن تشاجري بيك داود. تاني حاجة ان امه تزوجت من السلطان طغرل بعد موت تشاجري بيك داود. تالت حاجة ان السلطان طغرل خلاه ولي للعهد. رابع حاجة ان هو تولى الحكم بعد موت السلطان طغرل. خامس حاجة تم عزله من الحكم بواسطة اخوه قلب ارسلان. ايه المعلومات الحلوة دي؟ طب ده ازاي بقى؟ ده اللي احنا هنقوله. هنربط ال5 حقائق دول مع بعض التفاصيل. هنبتدي اول حاجة من موضوع ابوه وامه. سليمان كان من صغار ابناء تشاجري بيك داود، ان لم يكن هو اصغرهم. يعني انا نفسي معرفش. تمام. بعد موت تشاجري بيك داود تزوجت ام سليمان من السلطان طغرل، وبعد كده بفترة بسيطة تم اعلان سليمان ولي للعهد. المؤرخين فسروا القرار الغريب ده بان أرمانة تشاجري بيك داوود اللي هي تبقى أم سليمان واللي أصبحت زوجة لطغرل بيك كانت ذكية جدا وكان لها تأثير كبير على طغرل بيك، وده اللي خلاها تقنع طغرل بيك بأن ابنها يبقى ولي العهد. وطغرل بيك على فكرة يا جماعة كان مسألة ان سليمان ولي العهد دي كانت مسألة حقيقية عنده فعلا. يعني هو عمل كل الوسائل الممكنة اللي تخلي سليمان ولي للعهد ويمسك الحكم من بعده، واللي كانت من الوسائل دي ان هو رش مبالغ مالية كبيرة جدا على الجنود علشان يقبلوا بتولية سليمان ولي العهد. طيب سليمان فضل عايش في رعاية عمه السلطان طغرل كولي للعهد لكذا سنة. أنا ذات نفسي مش عارف كام سنة بالظبط. المهم إن السلطان طغرل مات في سنة 455 هجرية. يا حلاوة. طيب إيه المشكلة؟ مش المشكلة؟ المشكلة السلطان طغرل مات ومحدد لنفسه ولي عهد، يبقى التصرف اللي المفروض يحصل إن سليمان يبقى هو السلطان. نعم، نعم الله عليك، ده التصرف الطبيعي. وبالفعل هذا ما حدث وهذا ما كان. عميد الملك الكندوري وزير السلطان طغرل ولا سليمان السلطنة، وأمر بذكر اسمه في الخطب كسلطان للدولة. لحد هنا الأمور ماشية تمام. بس اللي مش تمام بقى اللي حصل بعد كده، لأن قلب أرسلان الابن الأكبر لتشاجري بيك داوود وحاكم خراسان طالب بالحكم. يا عم مش مشكلة. ايه اللي حصل يعني؟ عمد الملك الكندوري هيلم جيش كده من حواليه يحارب قلب ارسلان؟ لا. وايه اللي لا؟ لا، عميد الملك ما عملش كده وما كانش يقدر يعمل كده. ليه؟ سليمان لما تولى الحكم المؤرخين قالوا ان كان عمره 4 سنين، وفي مؤرخين تانيين قالوا ان كان عنده 14 سنة. وفي الحالتين سواء 4 سنين ولا 14 سنة سليمان مجرد طفل. اللي حواليه في الدولة نوعين: نوع أقوياء بس بينفذوا أوامر طغرل بيك وفاء ليه ودول قليلين قوي، ونوع تاني خلوا سليمان على العرش علشان خايفين على نفوذهم وسلطتهم، وكمان متوقعين من واحد طفل زي سليمان ان هو مش هيحكم الدولة كويس، فهم بالتالي هتزداد نفوذهم وثرواتهم وقوتهم. يعني اللي حوالين سليمان مش مخلصين لشخص سليمان، مخلصين لنفسهم. ده من ناحية. من ناحية تانية
سليمان ما عندوش المقدرة العقلية ولا الخبرة اللي تخليه يدير دولة بالحجم بتاع دولة السلاجقة. تالت هام، سليمان كان ليه منافسين أقوياء وعلى رأسهم أخوه قلب أرسلان، اللي كان بدون مبالغة أقوى أفراد السلاجقة في الوقت ده، لأنه كان بيحكم إقليم خراسان بعد موت أبوه تشاجري بيك داوود. مش كده وبس، ده كمان قبل حتى ما يتولى الإقليم كان ليه دور كبير جدا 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 في الدفاع عن إقليم خراسان ضد الدولة الغزنوية، وحقق انتصارات لوحده من غير مساعدة أبوه تشاجري. يعني قلب أرسلان أسهمه إن يبقى سلطان أعلى بكتير أوي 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 من سليمان. مش كده وبس، قلب أرسلان كمان كان حواليه مجموعة منتقاة من القادة والمستشارين والوزراء، وعلى رأسهم نظام الملك، وكلهم بقى ناس شباب، ناس ولائهم لقلب أرسلان بشكل قاطع. إن ما كانش حبا في قلب أرسلان فعلشان مصلحتهم هتبقى مع قلب أرسلان، وهيقدروا يوصلوا لمناصب هامة مع قلب أرسلان. وغير كده وكده، قلب أرسلان قبل ما يبقى سلطان هو حاكم لإقليم خراسان، وحكم الخراسان ده نقطة في صالحه. ليه نقطة في صالحه؟ لأن أهل خراسان وقادة خراسان وكل ما في خراسان هيكون ولاء القلب أرسلان أكتر من ولاء للسلطان، واحنا متكلمين عن ده في فيديو سابق عن نظام الحكم في دولة السلاجقة، وهسيب الرابط في الوصف أسفل الفيديو. طيب، إيه اللي حصل؟ اللي حصل إن قلب أرسلان تمت الدعوة ليه إنه يبقى سلطان، وكبار الدولة والشعب لقوا إن قلب أرسلان أحسن بكتير قوي من سليمان. وهنا بقى عميد الملك الكندوري لقى نفسه في وضع حرج، لأن هو مش هيقدر يواجه قلب أرسلان. فيعمل ايه عميد الملك الكندوري؟ راح قطع، مش هقول قطع الخطبة، لا، خلى سليمان في الخطبة بعد قلب أرسلان. ازاي؟ هقول له حضرتكم ازاي. في الخطبة لازم يتذكر اسم الخليفة وبعدين اسم السلطان وبعد كده اسم أي حد تاني. وكان ذكر سليمان بعد الخليفة معنى كده ان سليمان هو السلطان، لكن عميد الملك ذكر اسم قلب أرسلان وخلى سليمان بعديه، وبالشكل ده سليمان يعني بالمحسوس كده بقى حاجة كده زي ولي العهد، ودخل قلب أرسلان الري. يعني قلب أرسلان أصبح سلطان على الري من قبل ما يخش الري أساسا. بعد كده في سنة 458 هجرية تم تعيين سليمان حاكم على مدينة بلخ، ودي كانت مدينة على الحدود ما بين الدولة الغزنوية ودولة السلاجقة، وكانت فيه محاولات غزنوية مستميتة للسيطرة على المدينة دي أيام ما كان في حرب ما بين الغزنويين والسلاجقة. لكن طبعا بعد ما حصل السلام ما بين السلاجقة والغزنويين بشكل كامل، أصبحت المدينة يعني مش هقول لكم معدومة التأثير، لكن أصبح تأثيرها أقل بكتير قوي من تأثيرها السابق، لأنها ما بقتش حتة الجاتوه اللي الكل بيتخانق عليها. ونقدر نعتبر تعيين سليمان حاكم على المدينة دي عملية نفي، بس نفي بالشياكة يعني. طيب، سليمان بقى ايه مصيره؟ معرفش. يعني ما تعرفش؟ يعني معرفش. في المصادر العربية او المصادر اللي ترجمت للغة العربية اللي بتتكلم عن دولة السلاجقة، الاتنين اللي اتشهروا من ابناء تشاجري بيك داوود واللي معروف نهايتهم ايه وبدايتهم ايه، كان قلب أرسلان السلطان العظيم بطل ما ذكرت، وقاروت بيك. مين قاروت بيك ده؟ قاروت بيك ده هو احد ابناء تشاجري بيك داوود، وقدر ان هو يضم اقليم كرمان الموجود في فارس للدولة السلجوقية. وكمكافأة ليه كما هو معروف وقتها تم تعيين قاروت بيك والي على اقليم كرمان. وكما هو معروف وقتها برضه، واحنا اتكلمنا عنها برضه في فيديو سابق،
اللي هو نظام الحكم في دولة السلاجقة، يا ريت تتفرجوا عليه. ان قاروت بيك من حقه انه يؤسس سلالة حاكمة تحكم الاقليم بتاعه. يعني ايه؟ يعني اولاد قاروت بيك يحكموا الاقليم من بعده. وبالفعل حكم نسل قاروت بيك اقليم كرمان لمدة 150 سنة تحت اسم دولة سلاجقة كرمان. يبقى هو ده سبب شهرة مين؟ سبب شهرة قاروت، ان هو أسس دولة ونسله حكموا الدولة دي. وبرضه سبب شهرة قلب أرسلان انه اصبح سلطان للدولة، وعمل حملات عسكرية كتير ضد الروم، اهمها طبعا معركة مالاذكارد، وده سبب شهرته. لكن باقي ابناء تشاجري بيك داوود عاشوا في الظل. ولحد هنا ينتهي فيديو النهارده. ما نعرفش بقى مصير سليمان كان ايه. طبعا يا جماعه في حاله عجبكم الفيديو ما تنسوش عنه باشتراك ولايك وكومنت وشير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.